إطلاق النار وقنابل الغاز المسيل للدموع تسبب بوقوع إصابات بصفوف المتظاهرين وحالات إغماء. فلنشاهد. اسحب نفس، اسحب نفس. Go, go, go. لا حد يسولف ويا رايك، لا يسولف ويا رايك، ولا يضابط. دولة انت، دولة تجي من العشائر الريف، شنو دورك؟ الاحزاب السلطة عليكم، والله الاحزاب يعني مواطن بصري طالب باقل حقوقه، باقل حقوقه. هاي جاي يصير فيه، لان بصراوي هيك جاي يصير فيه، يا ناس يا عالم تشهدوا، شوف البصرة جاي يصير فيها، دول خارج شو جاي يصير فيها، ما دول خارج. الاحزاب ماكو حكومة، عصابات كل من ولد عمه، كل من عمامه وخاله كلها موجودة هنا. عمام البزوني بالعباس رموا علينا وشردونا بالفروع. احزاب.